عليكم، كي دايرين؟ بخير هانين؟ صح مزيان. اليوم مشيت تقديت شي سلعه ليا، ها هي فينا هي. ديما اخوكم مكافح راه منافيكي، واخاكم ما نسيتكمش، صورت لكم شي produit ات راه دخلوا جداد، الجديد ديال الجديد والاثمنه اللي محينه ودائما الجديد. تبع الفيديو باش تشوف produit ات ثمن الجمله. بغيتي تخدم ال e-commerce تلقى المنتجات ديالك كما العاده، بغيتي تخدم الفراشه اللي بغيتي غتلقى المنتجات ديالك. تبع الفيديو، شوف الاثمنه، عجبك شي produit سكاني التصويره وقول لي اخويا مكافح بغيت هاد ال pièce هادي واش تقدر تجيبها ليا؟ غنقول لك على الرحب والسعد، مرحبا. بارك الله عليكم، اللهم يسر. يلا خليكم على الفيديو. بسم الله على بركة الله، ونبداو اول produit لقيتو دخل جديد اللي هو هذا الراس ديال ال charge اللي كيجي صوبه بحال هكا. كيما تشوف فيه double port ديال type C و double port ديال USB، كيدوز 120 واط ديال ال charge، الثمن ديالو 30 درهم. هاد الراس ديال ال charge هذا ديال الايجل ديال 60 واط، كيكون فيه port واحد ديال type C و port واحد ديال USB، هذا الثمن ديالو 21 درهم. كاين هذا الراس هذا بلاطو فيه double port USB و port ديال type C، الثمن ديالو حتى هو 21 درهم. وكاين عاوتاني واحد الهوته ديال الكابليات، هادو راه كان الثمن ديالهم فايت 7 8 دراهم، اليوم لقيتهم شي على شي عند واحد المحل ب6 دراهم ونص، يعني 6 دراهم ونص تاخذ الكابليات اللي بغيتي ديال 20 واط، ديال 3 امبير، ديال 6 امبير، ديال 8 امبير، فيهم type C، V8، الايفون، كيما كان الكابلي اللي بغيتي وتوكل الله. صحاب ال réclame ديال 260 راه بانو عندي هنا، ها الخبز فين كاين. شوف هذا الكابلي هذا بوحدو ديال 6 امبير، هذا كتشري شديتو انايا ب 8 8 ونص باش كنت كناخذ. هذا ديال ال plomb حتى هو خديتو ب 8 دراهم بزاف ديال المرات، والناس اللي كيتقداو ديما السلعة راه عارفين الثمن ديالو. اليوم داخل تا هو مع ال réclame ديال 6 دراهم ونص، شي على شي في الكابليات. انا كما العادة غنجبد لكم الكابل باش تشوفوه. كابل راه بالطبعه ديالو، يعني داك الليموني من الداخل ماشي داك ديال العادي الابيض. دري حريفيه راه عارفين داك الكابل الليموني كيكون احسن من الابيض. هذا تا هو ديال سويفت، هذا ها هو تا هو 6 دراهم ونص بحالهم، راه بال sachet ديالو لداخل، la marque مزيانه، qualité مزيانه، وكيطلع ال rapide، يعني فيهم charge rapide. هادو كاملين اللي كتشوفوا كيطلعوا ال rapide. كابل هذا راه فيه تا هو ال type C، فيه ال V8، فيه كلشي. ال produit اللي جاي هو هاد les aiguillettes هادو ال buds، هادو فيهم صوت اللي كيهضر على راسو، والثمن ديالهم 70 درهم، وحتى l'emballage ديالهم راه مهيب. لقيت عاوتاني هذا محبوب الجماهير وخصوصا محبوب صناع المحتوى، ال micro double اللي كيجي فيه جوج ميكروات وفيه الخاصية ديال كتم الصوت، كيضرب حتى 20 متر ديال الطول، وكما كتشوفون راه فيه مميزات مزيانين. هذا ال F 11، وبالنسبة للثمن ديالو كيبقى 125 درهم. ال produit اللي جاي هو هذا ال baffle الجديد هذا اللي يلاه دخل، فيه design زوين وفيه حتى هو ديك ال support ديال فين كتحط التليفون بحال البيفان الاخرين عاديين، غير الصوت ديالو مجهد شويه. هذا الثمن ديالو 50 درهم، وكما كتشوفوا ال design ديالو راه جديد ومقبول، وحتى ال qualité باش مخدومة qualité مزيان. انا كنوريكم ال baffle باش تشوفوا شنو كاين. ال produit اللي جاي هو هاد الماكينة هادي ديال الزيرو، كتسمى الماكينة ديال الزيرو. كاع الدراري اللي كيخدموا مع الحلاقة ولا الحلاقة اللي كيفهموا في ال domaine راه عارفينها وعارفين الزيرو شنو كتعني. هادي الثمن ديالها 95 درهم، ولكن ماكينة مهيبه، كتجيب المشاطي ديالها كلشي، يعني كلشي فيها مزيان، والثمن ديالها كما قلت حتى هو راه مناسب 95 درهم، راه qualité، ماشي الماكينات عفوا ديال 60 درهم و50 درهم. هادو كما شفتوا المشيطات اللي كيجيو معاها راه كيكونوا في الكرتون لتحت. ونسدو هادي ونشوفوا الماكينة اللي جايه. لقينا هاد الماكينة الذهبية هادي ديال فينكور ولا شنو اللي فيها l'afficheur، والثمن ديالها 85 درهم. انا كندور لكم ال produit باش تشوف ال produit بحال كتقداه نتايا وكتشوف شنو كاين في السوق، يعني كنتي قريب بعيد غادي يفيدك. الماكينة الجاية هي ماكينة HTC اللي الثمن ديالها 85 درهم. هذه ماكينة HTC معروفه، يعني غنية عن التعريف. جينا عاوتاني لهاد ال chargeur هذا اللي سولوني عليه بزاف ديال الدراري، اللي كيكون فيه chargeur ديال 4 في 1، اللي فيه الكابليات اللي كيطلعوا super rapide، وفي نفس الوقت كيطلق الضواو وحتى ريحه في الطوموبيل، يعني بزاف ديال المميزات في منتوج واحد. صحاب ال e-commerce بانوا عندي هنايا، الثمن ديالو 160 درهم وراه مطلوب في السوق. بالنسبة لل produit ات ديال pack ديال العيالات، لقيت هذا ال pack ديال فيه smart watch، مكانه smart watch كما قلت، ومكانه ديال اليد، وفيه bracelet وفيه سلسلة وخاتم وفيه حتى حلقات. بالنسبة للثمن ديالو 115 درهم. جينا عاوتاني لهاد ال power bank اللي فيه power bank و wireless في نفس الوقت، يعني كيشارجي بالكابلي، ولا كاين شي تليفون كيدعم ال wireless راه كيتشارجا بال wireless. الثمن ديالو 145 درهم و qualité، يعني راه حليت مني لقيت الكاردونه ثقيله، حليت باش نشوف ال produit كيدير، وها هو كتشوفوا اللون ديالو كيجي لون mat، فيه جوج كابليات، كابل ديال الايفون وكابل type C كيكونوا déjà مدمجين فيه. l'ampérage اللي كيدوز راه 10000 ملي امبير، يعني راه مزيان. في afficheur هنايا اللي كت afficher شحال باقي فيه ديال ال charge، و port ديال type C و port ديال ال USB، يعني بغيتي دير شي كابلي اخر. لقيت عاوتاني هاد الكاميرا هادي اللي كدار مع البوله اولا كديرها direct، كتكون فيها déjà دويه. انا غادي نحل لكم الكرتونه باش تشوفوا ال produit كيفاش داير من الداخل. هادي راه خدامين بها الدراري ديال ال e-commerce بزاف. الثمن ديالها راه كيدير 90 درهم، يعني فيها فين تاكل طريف ديال الخبز. الا بغيتي تطلق عليها الاساس تقدر تبيعها حتى ب 200 درهم، وراها مطلوبه، يعني كتحكم فيها عن بعد. عندها l'application ديالها، كتقدر تتحكم في الكاميرا وتدورها كما بغيتي فين ما كنتي، يعني ما تحتاج ضروري تكون حدا الكاميرا باش تدورها وتحكم. يعني اللي كيبغي يراقب وليداتو ولا كيبغي يراقب البيرو ديالو ولا كيراقب المحل راه كيحتاجها. شو سهلة التركيب، كيديروا غير جوج خيوط من هنايا على شكل بحال كتركب دويه وكتحط هي في الدويه، ولا كتركبها نيشان في الدويه ديال الضو. لقينا عاوتاني هاد البريكه هادي، البريكه ديال la charge، الثمن ديالها 20 درهم. بصراحة جاني الثمن ديالها قاصح شويه، ولكن هي هاد المحل الوحيد هو اللي لقيتها عنده. كاين عاوتاني هاد اللصقه ديال الكرش هادي، صحاب ال e-commerce تهليت فيكم اليوم، الثمن ديالها 45 درهم. ها هي، قول لي ما كاينش عندك فين تاكل الخبز عاوتاني. ها هي 45 درهم، دير غير اشهار زوين وطلق الاس مع راسك، واللهم يسر لنا ولا. ال chargeur العجيب ديال 4 في 1، هذا راه فيه بزاف ديال les marques. بالنسبة للثمن ديالو حتى هو 90 درهم. عندنا هاد ال hachoir ديال ال dessert ولا طاحونه ديال ال dessert شنو كتسميوها، هادي راه الكبيره، الثمن ديالها 180 درهم. هاد الفرفاره هادي، فرفارات، 4 الفرفارات، وفي نفس الوقت كاينه بوله في الوسط ديالهم، 165 درهم. هذه الكبيرة ماشي الصغيره، حيت راه كاينه الصغيرة ديالها، الصغيرة ديالها كدير تقريبا شي 110 درهم، هذه 165. كاين هذا اللي كيحيد البقع السوداء وداكشي ديال les points noirs. المهم نتوما اللي عارفين هادشي، صحاب العيالات وصحاب ال e-commerce، قولوا لي اش كاين هذا. المهم لقيت الثمن ديالو 50 درهم، هذا راه كيدير 99 درهم، 120 درهم، على حساب كل بشحال كيبيعوا. الثمن ديالو 50 درهم جمله. كاين عاوتاني هذا المنظم هذا، قال لك ديال العيالات ولا ما شنو هو، انا غنوري لكم هنا وانتم شرحوا لي هاد ال produit. هادشي ديال ال e-commerce، انا نزولا عند الطلب ديال بعض الاخوان، هما اللي قالوا لي خويا بغينا المواد ديال التجارة الالكترونيه. هذا نقول لكم الثمن ديالو بشحال لقيتو، راه الثمن ديالو 90 درهم. هذا راه كنشوفو بزاف، راه داير ليه 199 درهم، كاين داير ليه 149 درهم، كله الثمن ديالو. المهم ثمن جملة 90 درهم. كاين عاوتاني هذا المنتج اللي غادي يدخل دابا، اللي هو عبار ديال ال tension، هذا اللي كيعطي العبار efficace، وفيه هذاك ديال العبار ديال الدقات ديال القلب ولا شنو هو تما. المهم الثمن ديالو 90 درهم، حتى هو الثمن ديالو 90 درهم. كاين هاد الديكور هذا كيتسمى Galaxy 3D، ولكن هذا ثقيل، واحد التقوليه كاينه في هاد الكره تبارك الله، هي راه فيها الكلمة ديال الله، وشي تقوليه كاينه في هاد الكره كما قلت لكم ثقيلة بزاف تبارك الله، وازنه، فيها الكلمة ديال الله كما شفتوا. كتطلق النجوم في واحد الديكور كيولي زوين في داك الغرفة اللي كتخدم فيها، ومع هذيك البوله اللي كتجي معها، هي غادي نوريها لكم دابا، هذاك الخيط ديالها، وكتكون واحد البوله يعني كتحطها غير فوق هاد ال support هادي، وكت brancher لها الكابل ديالها في ال charge، وكتطلق الضوء مع راسك، وكتعطي واحد الديكور اللي يكون زوين. الثمن ديالها لقيتو ب 65 درهم، كيكونوا بزاف ديال الناس كيقلبوا عليه. انا المهم كنحل لكم ال produit وكنوريكم المنتجات كيفاش دايرين، غير باش كنقربكم من الصوره. شو ها هو ال produit كيفاش كيجي من برا، يعني عاطي العين مهيب، والثمن ديالو ثمن مزيان. كاين عاوتاني هذا ال gonfleur هذا ماشي غير gonfleur ديال الرويد، كي démarrer الطوموبيل وكي charger لك التليفون الا بغيتي ت charger التليفون، وفيه pile في نفس الوقت، يعني فيه بزاف ديال المميزات. هذا اللي يعرف يخدم به ويدير ليه واحد الفيديو اشهاري مزيان ويشرح المميزات ديالو، راه فيه الخبز، راه دايز ب 700 750 درهم، والثمن ديالو جملة راه 450 درهم. ولكن راه produit مطلوب وعليه الطلب، خصوصا في هذه الفترة ديال الصيف، الناس كتخرج وكتسافر كتبغي بحال هاد البرودويات. عندنا عاوتاني نبقاو في نفس المجال ديال السيارات، كاين هاد الفرفاره هادي ديال البرد ديال الطوموبيلات، هادي يخدموا بها اصحاب الكاميوات، كيقلبوا عليها كاع الناس اللي ما عندهمش la clim، راه خدامه ليهم وعمليه، راه فيها جوج فرفارات ماشي ديال فرفاره واحده. بالنسبة للثمن ديالها راه لقيتها ب 80 درهم. هاد الاثمنه اللي كنقول لكم، الاثمنه اللي كنسول وكيقول لي، كنقول له بشحال هادي، كيقول لي بشحال، يعني ما كن négocier ش، ما نقدرش négocier شحال ما كنشريهاش. كاين عاوتاني هاد الصمطه ديال الظهر هادي، كيكونوا فيها العبارات راه كيما شفتوا XXL، وكتكون فيها ال XL ولا السمول، المهم كاين العبارات كاملين. هذه الكبيرة وال qualité المزيانه، هذه ديال الناس اللي مرض، الله يجيب الشفاء لنا ولكم والجميع امه محمد. الثمن ديالها كما شفتوا 120 درهم. وكاين عندنا هذا الكرسي هذا ال gonflage، راه كيجيب البومبا ديال ال gonflage ديال ال gonfleur ديالو لداخل، يعني باش كيتنفخ، والثمن ديالو 170 درهم، الثمن مزيان. كيجي الكرسي وكتجي مع ديك فين كيتحط الرجل، الكرتونه ديالو كرتونة كبيره، هذا الكرسي الكبير، كاين فيه واحد الماركة كرسي صغير. كاين هاد ال Hollywood Smile، هادي لقيتها ب 40 درهم. Hollywood Smile، الناس اللي كتبغي تهلا في راسها شويه، يعني كما نقولوا الزواق والنفاق. عندنا عاوتاني هاد الرياضة ديال اليد، هادي حتى هي الثمن ديالها 35 درهم، 35 درهم، هادي عطا فين تبيع. كاين عاوتاني هاد الناموسيه اللي كتكوفر، حتى هي راه كتجيب البومبه ديالها على حساب التصريح ديال مول المحل، الثمن ديالها 160 درهم. صحاب ال power bank ديال الطاقة الشمسية ما نسيتكمش، ها دبرت لكم هذا ال power bank كيتشارجا بالطاقة الشمسية والمزيان، ماشي داك اللي دغيا كيتنفخ. هذا الثمن ديالو 125 درهم. داك ال power bank راه ثقيل شويه، راه كيجي مع ثلاثة الكابليات ايفون V8 و Type-C. كاين هاد الماكينة هادي afficheur حديد ماشي ديال البلاستيك، الثمن ديالها اليوم راه لقيتها ب 65 درهم عوض 75. يعني دائما كنقول لكم الاثمنه راه مرة طالعه ومرة هابطه، والمحلات ماشي كلهم بحال بحال. انا غنحل لكم باش تشوفوا الديكور ديالها، راه مهيبة عاطيه العين وفيها ديكور زوين وفيها واحد transparent انا عجبني، كيبين داك الوسخ اللي كيكون فيها حاشاكم لداخل، يعني ديال الزغب وداكشي كيبان، وكيبان ال produit كيفاش داير. l'afficheur ديالها كشوها كتشارجا ب charge Type-C ودايره حديد ماشي بلاستيك، كنأكد عليها. انا جربتها وشفت يعني الخدمة ديالها كيفاش دايره، كتبين ماكينة حارة وقضية الغرض. ها هما حتى ال vibration ديالها خدامه دابا ما كيبانش، راه كتوقف، ها هي كنخدمها وال vibration ديالها قضية الغرض، يعني خدامه مزيان والثمن ديالها ثمن مزيان. ال produit اللي جاي هو هذا ال baffle، هذا baffle كبير تبارك الله، ماشي دوك البيفان الصغيورين، والثمن ديالو راه ما كاينش فرق ما بينه وما بين البيفان الصغيورين، وحتى هو فيه ال support ديال التليفون فوق. الثمن ديالو لقيتو اليوم ب 55 درهم. كاينه اثمنه مزيانه اليوم. هذا راه فيه الضويوات هادو ملي كتشعل كيعطي الضوء هنايا وكيعطي واحد الصويت اللي مزيان. والصيف دابا البيفان راه خدامين وخارجين مخيرين، الناس كلشي باغا تبحر، كلشي خارجه مسافرة، كيبغيو يخدموا شوية البيفان. هاد الفرفاره ديال البخار هادي المزيانه لقيت لكم، هادي فيها qualité مزيانه، والثمن ديالها حتى هو لقيت فيها ثمن مزيان، لقيت الثمن ديالها 90 درهم، ولكن المزيانه شوفوا البخار كيفاش مخرجه، راه كاين واحد الوحدة ماركة عيانه. بالنسبة للطرطقه ديال الناموس هذه الكبيرة ديال 100 درهم، وكاينه اخرى ديال 80 درهم، وكاينه ديال 75. المهم هذه الكبيرة هذه كدير 100 درهم، ها هي كما كتشوفوا في هذاك الطرطقه ديال الناموس راه كبيرة مخيرة، معروف يعني produit معروف بلا ما نبقاو نشرحوا فيه بزاف. هاد الفرفارات هادو راه لقيتهم شي على شي، الثمن ديالهم 32 درهم، هادو راه ديال 35 40 درهم، هما دابا 32 درهم، وفيهم الفيتاسات يعني خمسة د الفيتاسات. هادوك الفرفارات اللي شفتو كاملين هنايا ب 32 درهم، ها هي كاين فيهم اللوينات كاملين، كلشي كيتشارجا بال Type-C، راه ماشي الصغار، كاين الصغار ديال 28 درهم ماشي هما هادو. لقيت عاوتاني هاد المكانة هادي، الناس اللي كتبغي تراقب الوليدات ديالها، مكانه فيها الكاميرا، كدعم ال appel vidéo، كدعم الواتساب، فيها pile في الجنب، وفيها هذيك البوطونه هذيك ديال النجده. اذا ملي كتبروغرامي انت المكانة كدير شي نمره، une fois كيوريك الدري على هذيك البوطونه هذيك كيدوز الاتصال بهذاك الرقم هذاك باش تعرف راه الدري محتاج ليك وتمشي عنده، كدوز l'appel الكاميرا نيشان. يعني الثمن ديالها 100 درهم، ولكن هذه اللي بغى يخدم بها راها مفيدة بزاف وغادي ينفع بها بزاف ديال الناس. غير هو عرف تشرح المنتج وتشرح المميزات ديالو، حيت المميزات هي اللي كتبيع ال produit. الثمن ديالها كما قلت لكم راه 100 درهم، وهذه راه دايزه ب 200 درهم 180 درهم، دايزه مخيرة. كاين هذا ال baffle هذا ديال جوج ميكروات، ماشي ديال ميكرو واحد، اللي كيجي مع جوج ديال الميكروات، والثمن ديالو 50 درهم. هذا راه تقدر تاخذه ب 47 درهم 46 درهم. المهم الثمن اول ثمن قال لي مول المحل هو 50 درهم، بلا ما نيغوسيت معاه، بلا ما ناقشت، بلا ما حتى شي حاجه، غير باش نحطك في الصورة وتعرف. وكل ما زاد العدد بطبيعة الحال كل ما كيهبط الثمن. كاين عاوتاني هاد الفرفاره هادي، لقيت الديكور ديالها زوينه، كتجيب l'emballage ديالها، غير انا دابا شفتها بلا emballage وعجبتني. الثمن ديالها لقيتها ب 40 درهم. واللي بغى يتقدى شي حاجة ولا شي سلعه من كراج جلال، خوكم مكافح راه دائما في السوق، اللهم يسر. بالنسبة لشي اخوان كانوا سولين على الطوابل، ها هي كاينه وحده هادي 300 درهم، ها هي ديال واحد راه كتطوى كتجمع من هنايا في هنايا بحال شكل الباليزه كتولي، وهذوك الرجلين ديالها التحتانيه راه كيتجمعوا. كاينه هذه الصغيرة حتى هي فين هي الصغيرة ديالها دايرة كتجمع وكيطول الرجلين ديالها. وكاينه عاوتاني حتى هادي، هذا راه اللون اخر، كاين اللوان فيها، كاين الازرق كاين الاحمر، ما كاينش غير الابيض، الابيض كيجمع شوية الوسخ. كاينه هادي واخا قصيرة شوية، هاتي نحاول نوضحها لكم. شنو ضيعت؟ ها هي الشيا هادي كتطوى على جوج، هادي هي شي 450 درهم قال لي. المهم هادي راه فيها جوج. وكما العادة خوكم مكافح راه دائما كينافيكي. السلعة هي راه تقريبا شي 2000 درهم ديال السلعة، غادي نافيكي تحرك 1000 درهم 500 درهم اللي كان نافيكي الصيف هذا تحرك، السلعة راه مطلوبه وكتمشى. اللهم يسر الجميع والله يدير الخير، كل واحد كيقلب على طريف ديال الخبز بالحلال.